مساء الخير البنات، مساء النور، ان شاء الله تكونوا بخير في احسن الاحوال يا حبيباتي. المهم راني جيت عياده من البحيره، ميته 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 صدقوني. مازال ما رتبت واش شارينا في الطريق، وديجا راني بديت في العشاء ودروك نصور مع خياتي واش رايحه ندير. الصراحه عيانه، راسي راهو يدور. خاطر ماش اليوم ما صورتكمش. اليوم رحت للبحيره وكما صورتكمش. علاش رحت؟ تقولوا لي رحت باش نعاون راجلي في الخدمه كما على بالكم، ما حبيتش نطيب. كانت عندنا بزاف الخدمه، يبا ما نقدرش نطيب. يا فضلت انه ما نصورلكمش، نديكم فيديو في الدار، فيديو تكميلي للفيديو اللي قدامه ان شاء الله. هنا خياتي كيجينا جايين. انا خلاص لي الايزيس كما على بالكم، انا كنستعمل الايزيس مع السائل نتاع الاواني. مي هو جاب لي هذا النوع، ولكن هذا النوع تقدروا تغسلوا به حتى الحوايج تاع الماشينه. ايا قلت ما نستعملوش يعني في الماء الصراحه. قال لي تقدر تغسل به، قلت له لا، قلت له نخليه الحوايج. نحطه مع السائل بعدا نتاع الحوايج اللي كنت وريته لكم. وهنا انا عندي الزيت البدون تاع ب5، ولكن زيدنا شرينا حنخبيهم هادو رمضان، الشهر المبارك الكريم ان شاء الله حنخليهم رمضان. ما كيبيعوش ب5. قال لي ما لقيتش تاع 5 لترات. قال لي جبت لك هكذا، جاب لي 4 و2 6 لترات. وهنايا البنات قبل لا نوريكم هادو راني ديجا فتحت هنا. كنشري ديما باكيات تاع الساشيات، شريت الكحلين وشريت البيوضه. وهنايا شريت ماما. وهنايا باش دوك بعدا نرتب الدجاج ديالي في الفريجيدار. هنايا شريت هادو مال البويض، وشريت ايضا من هادو باش ما نحتاج، وهادو راح نخليهم ان شاء الله لشهر رمضان ان شاء الله. هادو كامل دروك انا كل مره نشري حاجه ونخبيها اللي ضروريه، وليس يعني حوايج واحد اخرين كما الزيت نورمال الفري كي تشريوها وتوجدوا وتخدموا وتخبيوها عادي. وهنايا البنات جبت باكي تاع السكر، كان خلاص لي السكر. وايضا شريت باكي تاع اللوبيا هذا النوع هايل، اللي يحب يشري هذا النوع يهبل. الصراحه باش نجيكم من الاخر خياتي، انا دروك عندي اللوبيا هذه باش كيناكلوا كلش، ولكن هاد السنه عندي قلت ما عنديش. هادو راح نخبيوهم للعام الجاي، كل مره نشري شويه شويه ونخبيهم للعام الجاي نلقاهم. هنا خياتي حبيباتي جبنا باكيت تاع الارز. وهنا العدس الاحمر، الروز بسمتي كما راكم تشوفوا. هذا الروز نشوفوا. وهنا خياتي ايضا كما قلت لكم العدس. هذا العدس يهبل، ولادي يحبوا بزاف العدس. وهنايا حلبويطه تاع الطماطم تمنيها خلاص طلي، دروك نفرغها في لابواط. قلت له جيب لي الكبيره، وقال لي معليش، قال لي من بعد نجيبها لك. هنايا خياتي جبنا في يدينا الكرعه تاع الكازوز. وهنا الكرعه تاع الجو ديجا راهم شربوا منها الولاد. وهذه الفراز اللي كنت حتى قطعتها بيدي يا البنات، ما تلوموش. هذه الفراز اللي كنت جبتها من البحيره، حبيت نوريكم. هذه نواره والله شكل نواره. شوفوا يعني كي نحيت الفراز انا نحيتها، كنت غادي نديها معايا للدار. المهم باش راح ندير ان شاء الله ندير واحد اللي اسمه الحلوه، ورايحه نصورها معكم ان شاء الله. هي على شكل طارطه، توحشتها بزاف وقلت ان شاء الله نجيبها. ديجا راني نسيت ما جبتش لا شونتيي، ان شاء الله نجيبها. ولا موطار تاني نحتاجها تاني، قلت له جيبها. والصراحه لانه عيانين من البحيره وكلش، قلت له خلي ان شاء الله العشيه اللاول جيبهم لي. الا كان جابهم لي راح نصورهم. وهنا واش رايحه ندير خياتي، رايحه نوري لكم واش وجدت العشاء يا العميرات. ما تلوموش عليا، ما عنديش الطاقه اليوم، ما عنديش الطاقه خلاص. خدمت لاكاس ووجدته، حطيته في الماء، مازال ما درتلوش غير الزيت، درت له الثوم، درت له التوابل، انواع التوابل اللي عندكم باش يعطي بنه. واش نوصيكم تحطوا له حطوا له شويه نتاع الكركم ثاني باش يعطي اللون. ودرت الملح وهذا مكان. والثوم شوفوا كيفاش قطعتها ونخليه يغلي. راني درت لهم بزاف يا البنات خاطر جوعانين
وماشي كي نكونوا جوعانين يعني تكراو النقص، جوعانين خاطر ما متغديناش مليح في البحيره. ايبا فضلت انه نديرو. والصراحه البنات راني حنشري واحد لماعن شهر رمضان هايلين. واش تنصحوني؟ حابه نبدل لاكوكو ديالي ديجا فسدت لي، شوفوا عليا فسدت لي منا خلاص. هذه طبزت لي هنا وعاد كي نخدم بها تتفش. رايحه حابه نشري لاكوكو. بواش تنصحوني؟ ما حاباش نشري لي غاليين بزاف. تمنيت نشري تاع مليونوشي ولكن مرات خلاف نشري نوع اخر يكون شويه غالي ويكون مليح. لو كان ليا نبدل ستيل ما نشريش هذا ستيل. نصحوني الا شجعتوني والله غير نشري ستيل مليح، والا ما شجعتونيش وفضلتوا نتوما معايا نشري حاجه عاديه نشري حاجه عاديه. وهنا خياتي راني غسلت الماعن غير هذاك الكويس راكم تشوفوا فيه، وفرغت البوطاجير باش رايحه نكمل. رايحه ندير لهم شي بطاطا مقليه الاطفال يحبوها، ورايحه ندير لهم حصليطه. وهنايا الدجاج هذاك اللي كنت صورته معكم رايحه نديرو في الساشيات. لا اله الا الله محمد رسول الله. نقول لكم خياتي تابعوا معايا الفيديو، ان شاء الله الفيديو هذا ينال الاعجاب تاعكم حبيباتي. وكما قلت لكم والله نحبكم بزاف ونحب الناس اللي تحبني. وانا اعتذر والله العظيم وربي عالم بيا، اعتذر من بعض الاخوات اللي كنت نجاوب عليهم بقسوه في التعاليق، لانه الصراحه احنا كنا مع حكايه ريان والى اخره كما على بالكم بالكارثه اللي صرات وفواز ايضا يعني. والناس كانت تتعدى عليا، لذلك انا من هذا المنبر انا اعتذر منهم. هما يحبوا يعتذروا ما يعتذروش كما يحبوا. المهم انا اعتذر من هذا المنبر وسمحوا لي. احنا في شهر مبارك كريم ورمضان على الابواب، يعني الانسان ما كانش كما يتسامح مع اخوه. وهذا ما كان خياتي. نكملوا الفيديو مع بعضنا. المهم حبايبي، بعد ما شفتوني يعني وجهي تكلش في بعض الاحيان الايام تاعي كتكون هذه هي كي نجي روطار من البحيره. نخدم شغلي. اول حاجه نقوم بها كي نجي من البحيره كنت ندوش ولادي، مع انه كنت دوشت ديجا الدراري قبل بنهار. مثلا النهار اللي فاش رحت فيه البحيره هذاك، نهار اللي قبله كنت دوشتهم. جاتني على الكيف يعني كي جيت طول شقاي. انا كي نخلي داري الصراحه ما كنخليهاش مرويه ولا كنخليها معفنه ونخرج، لا بالعكس. انا داري كنخليها نقيه كنخليها نظيفه ونروح. مي الحاجه اللي كانت دار عليا في هذاك الاسبوع وتراكم عليا هي التسياق. نفيض نتاع الكنابيات كما على بالكم، نحيو الماطلات نفضوا الكنابيه. انا ديما نحي المطارح نخرجهم للبالكون. انا الصراحه عندي زوج بالكونات، حل البالكون ما نحمش الصراحه نخرج لي باتاتا. ماشي دروك من نهار تزوجت الصراحه هذاك البالكون ما نخرجش ليه. ندوسو نسيكو كنت صورته معكم في الفيديوهات اللي فاتوا. وعندي حل بالكون كما شفتوني ننشر فيه الحوايج بزاف وحاطه فيه الورود. علاش نحط فيه الورود بزاف؟ لانه هذاك هو البالكون اللي كيريحني، هذاك هو البالكون اللي كنخرج ليه نحس به بالراحه تامه يعني. اما البالكون اللي منهي ما يعجبنيش خلاص كاع، يعني ما كنفضلش نخرج ليه. مع العلم هو الصباح كطيح فيه السخانه ولا الشيلي الشمس. هو الاول. من بعد تمر على البالكون هذا نتاع الكوزينه، ولانه انا ديما في الكوزينه نفضل هذاك البالكون. واش نعمل؟ ديما نخرج الحوايج سوا الزوار سوا وكنت ساعات كي نخرج الزوار على هذيك الجهه. مي وليت ما نخرجش كاع، وليت نفضل هذا البالكون نخرج ليه الزوار. اي حاجه نخرج على هذاك البالكون الاخر ما نحمش كاع نخرج ليه. ولا سبحان الله ما على باليش البنات. من بعد ننفض ديما الكنابيات. هذه الحاجه اللي ما تنساوش عليها. مره في الاسبوع نحيو الماطلات ولا مرتين في الاسبوع نحيو الماطلات على حساب الوقت اللي عندكم. ونفضوا السراير ديالكم كما كندير انا، على خاطر ما دوك تاكلي الزريعه، تاكلي مثلا تاكلي لي غاطو ولا يعني سبحان الله تولي لك الحالات كامل مع الحافات نتاع الكنابي لا الغبره. يبقى ديما لازم ديروا حسابكم. المهم خدمت شغلي، درت العشاء لوليداتي، فرحت وليداتي الحمد لله. ما كنتش رايحه نصور، ومن بعد قلت والله غير تنصور لهم فيديو نتاع يومي مسائي يعني بعد العام. بعد ما كنجي مرهقه من الخدمه كنزيد نكثر عليا الصراحه. هنا لو كان ما كثرتش عليا كان ما درتش يعني عشاء ولا عشاء، هو ماشي عشاء، هو عشاء عادي بسيط جدا.
يعني كما كثرتش عليا وفقط. ايضا واش حبيت نقول لخياتي، حبيت نهضر لكم في الموضوع تاع ريان، ربي يرحمه وربي يوسع عليه وربي يجعل متواه الجنه وهو طير من طيور الجنه، قدر الله ما شاء فعل. انا مع الاخوات الاخوان المغاربه اللي احنا يد وحده مكافحين مناضلين، عظم الله أجرهم بالكثير من الخير والمغفرة إن شاء الله. صراحة هم في الدم في القلب، خاوة ما يفرقنا بإذن الله حتى واحد. وأنا بالنسبة لي السياسة وحدها والأخوة وحدها، أخوة المسلمين كأنه دم واحد. إحنا رانا سيفري، رانا تقريبا دم واحد، رانا خوت عند ربي. ولكن الحاجة اللي لفتت الانتباه ديالي هو سبحان الله، في عمره 5 سنوات 5 أيام في البئر، توفى في 5 فيفري، تدفن في 5 رجب. هذا دليل على أيام صلاة اللي كنصليوها. يعني هذه خمسة، يعني ماشي ما تشوفوهاش باللي معجزة. هذه أكبر معجزة بالنسبة لي اللي دارت ضجة عالمية. يعني 5 أيام وهي دليل على الصلاة، صلاتنا. المهم اللي ما كتصليش تصلي، اللي ما كيصليش يصلي. الصلاة كلش بالنسبة أنا ليا صراحة. أنا صلاتي يا لو كان مريض واش يصرى، صلاتي ثم صلاتي. الله يهدي اللي ما كيصليش ان شاء الله لطريق الصواب ويصلي باذن الله، لانه صدقوني الصلاه تغفر، ترزق، تبعد عليك الشر والضر، تعاونك في حوايج بزاف، تبعد عليك البلا. يعني الصلاة تقرب من الله سبحانه وتعالى. الصلاة هي كلش. البنات انا من هذا المنبر نشجعكم اللي ما كتصليش تصلي وما تخافش، راح تتعودي عليها. حطيها هنا في راسك باللي الصلاه هي كلش. الا صليت ربي يرزقك، الا صليت ربي يغفر لك، الا صليت ربي يبعد عليك البلاء، الا صليتي يصراو لك امورات بزاف. لذلك هي كانت معجزه وربي راه يوله فينا وينتبه، واللي ينتبه اللهم بارك، واللي ما انتبهش حاجه عاديه ليسونسيال. انا من هذا المنبر نشجعكم على صلاتكم، لانه رمضان على الابواب الصراحه، وانا راني فرحانه بزاف. شوفوا البنات في بعض الاحيان نحس بواحد الفرحه ما تتصوروهاش، وفي بعض الاحيان كامل نحس بروحنا ما هذيك هي وما فهمتوني. ولكن قد ما يقرب رمضان قد ما كتقرب الفرحه في قلوبنا، وقد ما كيزيد الفرح السرور كل شيء. راني فرحانه لانه دروك يبداو التحضيرات لشهر رمضان المبارك الحمد لله. عندي تاني حوايج يفرحوا داخل في قلبي، ما حباش نهضرهم بكل صراحه، حابه نخليهم مفاجاه. مهم راني سعيده من كل النواحي الحمد لله. يا ربي ربي يفرحكم وربي يفرح كاع الناس اللي كتفرحني. قبيله في الفيديو المهم انا مازال ما خلصت العشاء والى اخره، ولكن هنايا قلت لكم باللي وصيتو يجيب لي واحد الحوايج ونسى ما جابهم ليش، لانه قلت لكم جينا عيانين من البحيره. هاو لكم جاب لي حبوطه تاع الكونفيتور، انا عندي قال لي معليش خبيها، وعندي الكبيره ما عنديش الصغيره. وهنايا جاب لي لا موطارد وهايله الصراحه. علاش البنات نستعملوها مثلا ساعات كي نجيب لاكاس لو كان ليا البنات ندير له كاش تسبيله هكذا بها ونحمرو في الكوشه. ولا كنت تعيجيب لي وحده مداريه نجيبها، ولكن ماشي ديما، من داك مره في الفات ماشي من المدمنين عليها. وعندي الخميره وزاد جاب لي وحده قال لي كنت بالك ما عندكش، جاب لي الصغيره. وجاب لي هنايا لا كرام شانتي، ما جبتش كنتو ما تجيبليش بزاف خاطر ماشي عليكم قد ما تطول قد ما تيبس ولا تولي بحال هكذا يابسه بالحجيرات. هنايا جبنا البيض دروك بعدا نستفو، راكم تشوفوا فيها راني جبدتها نستفو بلا ما نغسلو، لانه تفرجت بزاف فيديوهات تاع الناس كيكونوا مش لازم تغسلوا البيض لانه يدخلوا الماء. والسيفري يا البنات يدخلوا الماء يبقى احسن حاجه تقوموا بها انكم ما تغسلوش البيض. هذا ما كان جاب بلاطو كومبلي هاوليك خيروا كيقولوا انا ديما ما تجيبيش بلاطو للدار، ساعات كيجيب الحبات مكسرين، كنت ديما عود خير لي الحبيبات هكذا وجيبهم لي. المهم خياتي واش نكونكم تابعوا معايا الفيديو حتى النهايه. العشاء ديالي راهو يطيب اليوم، او كنت نطيب فوس مو كيت الحار راح وليت طيبت هنا
وهنا خياتي راني وجدت كل حاجه بلا ما نصور لكم المائده ديالي ولا وداك الشيء. كنقول لهم البطاطا الاولاد هذا هو اللي باش كتصور اختكم شتا تكسر لي تنخدم واحد. كنشري هذوك تاع التصوير العاديين ولكن الصراحه ما كيحكموليش. شحال من مره نشريهم وهما غاليين اللي يتكسروا لي. ان شاء الله نشري واحد من النوع المليح اللي كيما في جاي في خاطري تاع 350 ولا مي ماشي دوكا الصيف ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو تاعنا اليوم. برك ما حطيتش الكازوز فوق الطابله حاجه للاولاد باش يقدروا ياكلوا. الطراش راكم على بالكم بيا حطيته في ديالو. نكونكم دمتم في رعايه الله وحفظه. في الملتقى ان شاء الله.